تخافيش، محمود مستنيكوا تحت. ومحمود انت واثق فيه، واثق فيه يا حنان، واثق فيه. لا يقول لي رحيم. واثق فيه. محمود عمره ما اشتغل مع رحيم، طول الوقت كان بيشتغل معايا انا بس. يلا. طيب ماشي، تعالي. يا ماما خليه يبعد عني، كفايه بقى، سيبونا في حالنا بقى، سكتي كفايه بنتك يا حنان. يا ماما خليه يبعد. سكتي بنتك واقول لك قسما بالله ازعلها عليك وقت. لا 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 لا، انتوا عايزين مننا ايه؟ ما تسيبونا في حالنا. الله، عايزين مننا ايه؟ سيبكوا، احنا بقى في بينا دم. دم؟ انتوا اللي عملتوا الدم مش احنا. انتوا اللي ما راعيتوش العشره. طب احنا ولاد كلب رنا. زياد ذنبه ايه؟ زياد ما كانش دعوه باي حاجه، هو الوحيد اللي كان بره الحدوته، ولما دخل الحدوته مات. عارفه انا يرضيني يا حنان ان انا احرق قلب حلمي على بنته طول عمره عشان يحس باللي انا حاسس بيه دلوقتي. ابعد عننا بقى، ابعد عننا. عايز مننا ايه؟ حلمي فين؟ ما اعرفش. حلمي فين يا حنان؟ ما اعرفش. سيد سيبهم يا سيد. اسيبهم؟ انت عايز مني ايه؟ انا مش هسيبهم غير لما اعرف حلمي فين. انا هوصل له واخد منه حق زياد، بس مش بالطريقه دي. نعم يا اخويا. انت مين انت عشان تقول لي انا اعمل ايه وما اعملش ايه؟ انت مين اصلا؟ تهرب ايه لزياد؟ تعرفه منين عشان تحدد مين يجيب حقه؟ هو انت اللي ربيته؟ شفته هو بيكبر قصاد عينيك وبيبقى راجل؟ انت كنت مرمي في السجن وقبلها بتجري على حالك. انا والحاب اللي عشنا معاه كنا نبقى جنبه في حزنه ومرضه. احنا كنا ابوه وامه. انت مين؟ انا السبب يا سيد، انا السبب في موت زياد وموت عزة وعذاب رحاب معاك. انا السبب في كل اذية حصلت للعيلة دي، علشان كده انا اللي لازم اصلح الغلط بنفسي، مش اي حد تاني. هات يا سيد. ايه؟ اوعى تكون مستنيني انا اشكرك. لا، مش مستنيها منك، بس اللي انا عايز اعرفه ليه حلمي عمل كده؟ ليه استنى كل ده بعد اللي حصل في مصر؟ انا قلت لهم على الحقيقه، قلت لهم اللي حصل بينا. ايه؟ قلت لهم ان انا اتظلمت؟ اه، انت اتظلمت، لكن اخوك مش مظلوم. هشام ايه دخله باللي حصل؟ يا سلام، انت ما تعرفش اخوك عمل ايه؟ عمل ايه؟
هشام في ايه يا رحيم؟ في ايه يا رحيم؟ الله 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 دي حكيت لي على عملته معاها. وانت صدقتها؟ دي بتعمل حوار عشان توقع بيني وبينك. دي الحاجة الوحيدة اللي كانت ناقصة عشان افهم حلمي عمل معايا كده ليه. انا ما عملتش حاجه. اخرس. ما تقول لي يا رحيم في ايه طيب؟ قول لابوك عملت ايه؟ ريم حامل من هشام. يا لهوي حامل منك. الكلام اللي انا بسمعه ده مظبوط يا انت؟ رد عليا. مظبوط الكلام ده؟ اطلع بره يالا، لم هدومك وغور وسيب البيت ده، ما اشوفش وشك هنا تاني. بره. تعالى هنا، انت رايح فين؟ يعني ازاي يعني؟ تعالى هنا وفهمني. يا جدع من الثواني ده رايح بقول لك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا هشام. اتخطفوا ازاي؟ انت في 3 طلعوا بسلاح، ما عرفتش اتصرف معاهم. امال انا بعتك معاهم ليه؟ ما عرفتش اعمل ايه. مين اللي خطفه؟ ما اعرفوش. يبقى رحيم. مفيش غير رحيم. محمود خليك بره القصر، محدش يدخل ولا يخرج منه. يلا. فين مراتي وبنتي يا رحيم؟ هي وصلت بيك الندالة انك تخطف مراتي وبنتي؟ انا ما خطفتش مراتك وبنتك، انا خلصتهم من ايد اللي خطفوهم. مراتك وبنتك دول بنت ومرات صاحب عمري. مش الواد اللي لسه خارج من شويه ده اللي انت بعته يقتل امينه؟ أمينة تستاهل الموت 1000 مرة. وليه ما قلتليش؟ اكيد كنت هتكشف حاجه انت مخبيها عليا. الورق. أنا بعت الورق لأمينة بعد ما خسرت كل حاجة. ما لقيتش لا أنا ولا مراتي ولا بنتي فلوس حتى ناكل بيها. لقيت أمينة بتتصل بيا وعايزة تقابلني. أنا كنت رايح عشان أقتلها، لقيتها بتستقبلني بشيك وباتفاق. قالت لي إن في واحد من اللي كانوا شغالين معاك في تهريب الفلوس بيدور على ورق. عزت منصور؟ ما قالتليش على اسمه. هي كمان ما تعرفش أهمية الورق ده. الحكاية كلها إنها باعت ورق قصاد فلوس، وأنا كمان كنت عايز أقف على رجلي من تاني. والورق نفسه ما كانش له أي أهمية طول ما أنت في السجن. وإحنا كلنا كنا عارفين إنك عمرك ما هتطلع منه. وما قلتليش ليه وقتها لما خرجت؟ ما كانش نفسي تخلص كده يا صاحبي. وأنا كمان يا رحيم ما كنتش عايزها تخلص كده. لكن يا صاحبي اللي عاش عيشتنا لازم تبقى دي النهاية. يا واطي يا كلب! حلمي! انت مجنون! يا واطي! انت كويس يا شم؟ ليه كده يا حلمي؟ ليه؟ اجيب حق انت يا رحيم! طب وحق زياد؟ حق زياد انا اللي هجيبه يا رحيم. لا يا رحاب، كفايه دم. وحق زياد يا رحيم. حق زياد هنجيبه، بس من غير دم.
الو، احمد بيت ديب. خد بالك من حنان وريم. حنان وريم ورحيم. زياد، أنا مش خارج من السجن عشان أنت تسافر. أنا خارج من السجن عشان نتلم كلنا مع بعض. لازم تعرف إنك أنت ابني اللي ما خلفتوش. فاهم؟ ربنا يخليك لي. يلا بينا يا رحيم، مفيش وقت، حياتك في خطر. وإيه اللي بيحصل ده؟ انا رائد خالد علي، وانت كان عارفك. أنا مش همشي من هنا